أي طفل صغير. الأدوات عنا اللي هو زيت خروع وزيت سمسم. هاي زيت خروع وزيت السمسم، وفي عنا مكوى زي ما احنا شايفين، هنعرف ليش. وفي عنا فوطة صغيرة. الآن هنبدأ اللي هو عملية دهان صدر الطفل وظهره بزيت الخروع. شوفين كيف الكحة عند الطفلة. ناخد كمية من زيت الخروع في الإيد وندهن صدر الطفل من الداخل من عند الرقبة زي ما احنا شايفين كيف الأمور بتتم. ندهن كويس عشان زيت الخروع يدخل بجسمه. كمان شوي عشان ظهره. يلا نشوف كيف نلف على ظهر الطفل كل جسمه بنلفه، نفرك له كل جسمه بزيت الخروع من قدام ومن ورا زي ما احنا شايفين. نرجعه. الآن نجيب الشريطة الفوطة زي ما احنا شايفينها وندفيها بالمكوى. ندفي الشريطة هاي الشريطة، نجيب المكوى وندفيها بشكل جيد خليها تدفى، يعني تصير حرارتها 40 درجة يقدر يتحملها الطفل. وبعدين ناخد الشريطة ونحطها الرجل على صدر الطفل. ناخد الشريطة ونحطها على صدر الطفل من جوا من الداخل عشان تضلها محافظة على الحرارة داخل جسم الطفل. تماما بنغطيه كويس بنلبسها كويس ونثبت الفوطة اللي احنا كوناها عشان تضل دافية. الخطوة الثانية بعد هيك اللي هو ايش؟ زيت السمسم. نشرب الطفل الصغير ملعقة صغيرة من زيت السمسم. طبعا الطفل الموجود عندنا 3 أشهر فما فوق. الطفل نخليه شوي شوي نشربه حيتداير، لكن مهم كتير زيت السمسم. شوي شوية لما نشرب زيت السمسم. طبعا شايفين هذا هو الطفل شرب كل زيت السمسم. الآن بنحط الطفل في مكانه وبنغطيه كويس زي ما احنا شايفين. هي الأم رضعت الطفل، هي هادي، أصبح الآن الطفل هادي جدا ونايم في سلام وأمان. بنغطيه كويس، نتأكد إنه اتغطى كويس. نجيب اللحام ونغطيه كويس فيه، أي في السرير تبعه. نغطيه كويس لحديت طرف صدره من هنا الغطا بكون. وإن شاء الله بإذن الله صبحيات حيقوم الطفل هذا ربنا شفيه. الحمد لله الصبحيات لقيت طلع ما شاء الله البنت مبسوطة والحمد لله تمام الأمور معاها. الحمد لله ربنا شفاها. بس بنضلنا حاطين الشريطة اللي حطينا لكم ورجيناكم اياها الشريطة امبارح. هذا هي الشريطة اللي ورجيناكم اياها ضايلة محطوطة على صدرها، فبنخليها أطول فترة ممكنة.
قلبك ما شاء الله عليها تلعب ومبسوطة وتمام أمور الحمد لله رب العالمين. وهذه هي وصفتنا اللي حكينا لكم عنها.